va voir une métier qui est un petit peu nouvel métier. Il s'agit du agent d'entretien dans le bâtiment. C'est un métier qui est un petit peu nouveau. جديد نوعا ما. علاش؟ لانه لقينا بانه كثير من الناس كيحاولوا على انهم يقوموا بمجموعه ديال لي زونتروتيان دون لو باتيمون، يعني في لي بريكول دون لا ميزون، يعني كيبغيو يدير واحد البريكولات ولا بعض الاعمال التطبيقيه في المنزل ديالو، اصلاحات بسيطه، اصلاحات كهربائيه، اصلاحات. نشوفوا من هنا جات الفكره ديال انه نجمعوا مجموعه ديال المهن اللي عندها علاقه بقطاع البناء، ونديروا واحد الشعبه اللي جامعه لهاد المهن كلهم، ولكن ما غاديش يتعمق اللي غادي يتعلمها، ما غاديش يتعمق بشكل كبير جدا. يعني كتلاحظوا مثلا في الانترنت وفي اليوتيوب كثير من المواقع بدات كدير بعض الانشاءات وكتوري للناس وكتبين لهم بعض الاعمال. حنا غنحاولوا انه نبينوا اشنا هما هاد المهن اللي يمكن ندخلوها في هاد اجون دونتروتيان دو باتيمون، رجل خاص بالصيانه في قطاع البناء. كي كنشوفوا هذا سي ان اتوليي ديال هاد المهنه. اولا مثلا repeindre les murs fait partie du quotidien d'un agent d'entretien du bâtiment. رجل بيت اللي يمكن كيدير بعض لي زونتروتيان، فعادي ان نلقاو واحد رجل بيت اللي يمكن كيدير بريكولات، كيصبغ المنزل ديالو، كيصبغ الحيط ديالو بيان سور، كذلك الجدران ديالو. عادي اننا نلقاو هذا السيد هذا كيدير هذا لونتروتيان في هذا الشكل. داكوغ. الوغ لاحظ بان لي ميور تقدر انك تفينيها، كذلك تقدر انه السيد اللي يدير هذا لونتروتيان يقدر يدير لاجون دونتروتيان دو باتيمون maîtrise les bases de la plomberie et peut poser, équiper et raccorder des installations sanitaires. يبان لي بتي بريكول مثلا بعض دي انستالاسيون ديال البلومبريس، يعني ما كنسميوه الترصيص الصحي، يقدر على انه واحد لاجون يقدر يديرها بيان سور في المنزل ديالو بشكل عادي جدا، ما يحتاج الكثير من المهارات. فكذلك هذا السيد يقدر مثلا على انه يدير الكارلاج، يقدر يدير الزليج، فايونس ولوندوي ديكوراتيف، اجون دونتروتيان دو باتيمون ترافاي ديفيرون ماتيريو، يعني مجموعه ديال لي ماتيريو. حنا دخلنا حتى يقدر يركب الزليج، يقدر يدير لاندوي داكوغ ديكوراتيف، ولا بعض الاعمال ديال الغبس اللي تقدر تكون ان تي بو ديكوراتيف. نمشيو لقاع اخرى هي خاصه كذلك ببعض الاعمال اللي كيقوم بها هذا الرجل الصيانه في قطاع البناء، اجون دونتروتيان. L'agent d'entretien du bâtiment pose des cloisons de doublage et de distribution. يعني ça veut dire يقدر على انه يصوب لنا بعض لي فوميور، يعني بعض الفواصل في المنزل، او بعض الخطرات دوك لي بلاطو يقدر يصوب لنا دي ميور، دي فوميور. داكوغ. كيف كتشوفوا هما قدامكم دي فوميور. داكوغ. هنا مثلا غتبان من هنا. كذلك l'agent d'entretien du bâtiment pose des plafonds suspendus، يعني يقدر يدير لنا سكون ابل دي فو بلافون، يعني ما كتسمى الجدران الوهميه، ولا كيقدر يصوب لنا بعض التركسيات ولا التغطيات. كذلك يقدر على انه هذا السيد انه يقوم بهذه الاعمال هذو بكل بساطه. داكوغ. يعني المسائل اللي يقدر يقوم بها هذا لاجون هذا. داكوغ. فويي لاتوليي بيان سور شنو هو الاشياء اللي كندو في لاتوليي. فهذا سي لاتوليي خاص بهذا لابوز ديال هذا الشيء هذا. Vous voyez, ça, ce sont des croissants, des murs pour y avoir. باش نشوفو هنا. Alors هنا شوف الطريقه كيفاش كيتم وضع لاجون دونتروتيان اي ان اكسبير دو لا بوز دو بابي بان، يعني الورق الحائط. هذا يقدر كتصوب الورق الحائط حتى هو يقدروا انه يصوبوا. داكور. كذلك لاجون دونتروتيان دو باتيمون دو ميتر au nombre des appareils électriques des habitations. يقدر انه يصوب بعض البرونشمات الكتريك وبعض لي انستالاسيون الكتريك. داكور. برونشمات الكتريك بحال بساط الروح ديال الضوء ولا بعض البريكولات اللي يقدر يقوم بها هذا السيد هذا في لاتولي ديالو. داكور. ولا حتى في المنزل. داكور. المنزل. داكور. Surface carrelée bien sûr fine، يعني فيني الكارلاج. L'agent d'entretien du bâtiment est
ان بريكولور دون لام افيك اون توش دو ديكوراسيون، يعني كيكون عنده داك الحس الجمالي كذلك، فهو قادر على انه يقوم بهذا الحس الجمالي كذلك، يقدر انه يقوم به بكل سهوله. داكوغ، فهادو الاماكن اللي طرقنا لهم فقط عطونا فكره على هذا السيد، هذا لاجون ديال لونتروتيان اش يقدر يدير. كان هذا تعريف مهنه اللي هي مهنه جديده، عطاتنا بيان سور فكره حول ما يمكن يدير هذا السيد، هذا لاجون ديال لونتروتيان دون لو باتيمون، رجل ولا شخص يعمل بالصيانه في المنزل. الفكره جات من البريكولات اللي كيقومون بها كثير من الرجال في المنزل ديالهم، بعض البريكولات اللي هي صغيره جدا، فما يمكن ما غاديش نقريوه الحرفه كامله بالعمق ديالها، ولكن نكملوا الهامش. وهذه المهنه كتليق حتى لبعض الناس اللي هما متقاعدين ولا بعض الناس اللي عندهم وقت الفراغ. كنشكركم على الانتباه ديالكم، والى حصه مقبله بحول الله.